السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا فيكم في فيديو جديد من قناة حوكارز. راح نبدل الأربع بواجي إن شاء الله اليوم، وراح نتعلم إن شاء الله طريقة تبديل أو تركيب البواجي بدون التورك رنش أو بدون مفتاح العزم. راح نتعلم إن شاء الله اليوم أأمن وأسهل طريقة إنك تبدلها بدون مفتاح العزم، طريقة التركيب وطريقة الشد. طيب يا شباب، نفس ما شايفين في عنا الكويلات الأربعة، كل واحد فيه عليه برغي 10. بنفكهم يا حبيبي. طلعوا الكويل كيف هذا، طبعا كلهم كانوا ثابتين، هذا مرتخي. البرغي برغي مشدود، خلينا نحاول. البرغي فعليا مشدود، شكله اللي مركب البرغي مركب برغي طويل. طبعا هذا بيسوي مشاكل كتير، طبعا في لوز فوق وتحت. هذا ممكن يسوي رجة في السيارة ويسوي تقطيعة. هذا شغل لأي كلام. شوف البرغي ما طوله، شوف فرق الطول. هاي مش مشكلة، خلينا اشوف عندي برغي نفس الطول، او اذا ما حصلت ما الا اني اقصه. طيب على العموم فكينا البراغي الأربعة. اوكي، نطلع الكويلات. ممكن نفك الفيش نفسه، بس بما انه السيارة قديمة عشان الفيش ما تتكسر ممكن نطلع الكويل مع الواير بشكل كامل. نطلع الكويلات من الداخل، نشوف فيهم صدى ما فيهم صدى. طيب هيك بنكون طلعنا الكويلات من مكانها. طبعا مسألة انه الكويل مرخي وفي لوز، هذا ممكن يسوي لك تقطيع، ممكن يسوي لك رجة، بيسوي لك ضعف بالكهرباء. ممكن وانت بتغسل السيارة يدخل الغبار، ممكن يدخل ماي، ممكن تدخل اوساخ يعني بشكل عام. بالنسبة للبلكات يا جماعة الخير، اعراض البلكات التعبانة حيكون في رعشة، حيكون في ضعف عام بعزم السيارة. طبعا كل ما زاد الضغط على السيارة او كل ما زاد اللود، مثلا شغلت المكيف او شغلت الاضوية، برضو حيصير في ضعف بزيادة. طيب يا جماعة الخير، بعد ما فكينا الكويلات، الخطوة اللي بعديها قبل ما نفك البلكات طبعا لازم ننفخ مكان البلك، ننفخ بالتجويف عشان اذا كان في غبار او في اوساخ يطلع. لما نيجي نفك البلك ما ينزل وسخ مكانه. طبعا نفس ما احنا شايفين هذا المرخي، شوفوا كيف اللون، شوفوا الفرق بين التانيين. طيب بعد ما نفخنا بالهواء نبدأ نفك البلكات. نطلعهم واحد واحد. طبعا لما نيجي نشتغل بالسيارة، السيارة لازم تكون باردة. غلط انك تفك البلكات او انك تبدل البلكات والسيارة سخنة. طيب يا جماعة الخير، فكيت الأربع بلكات وحطيت كل واحد مكانه. حنشوف نقارن بينهم الأربعة وشو أهم الشغلات المفروض إنه نطلع عليها. هاي الأربع بلكات، طبعا أكتر واحد تعبان فيها اللي هو رقم واحد، في تنسيم عندنا من تحت. لو نلاحظ لونه أبيض، معناته إنه في بترول ما بيحترق بشكل ممتاز. حتى لو تشم ريحتها، ريحة البلكات، حتشوف انه ريحة البترول طاغية عليها. طيب يا جماعة الخير، بالنسبة للبلكات الجديدة، اول شيء بنطلع عليه
لما نطلع بالكرتون اول شيء بنطلع عليه اللي هو المسافة بين بين البلاتين نفسه، اوكي، وبين الارضية تبع البلاك. طبعا في اداة بتيجي نفس الدرهم او كوين، طيب بتقيس لك الدرجة او الجاب اللي موجودة او المسافة اللي موجودة بينهم التنتين. الصراحة صغيرة هي، مش ملاقيها، ولا كنت حابب اني اوريكم المساحات كيف بناء على المواصفات المصنع نفسه. فبنطلع على المسافة، اهم شيء ما تكون مسكرة. نقارن بين الاربع بلكات، اوكي، لازم المسافة تكون كلها متساوية، ما يكون مفتوح زيادة وما يكون مسكر زيادة. ممكن مع الحمل مع التخزين ومع الشحن ممكن انه تنسد. فبنطلع الاربع بلكات لازم القاب يكون كله نفس الشيء. طيب يا جماعة الخير، الحين بنيجي على تركيب البلك. طبعا في ناس لما تيجي تركب البلك، طيب بخصوص السيارات اللي فيها فجوات نفس هاي، بتكون في مسافة بين السطح الخارجي وبين مكان ما بيركب البلك. في ناس ترميه رمي، طيب هذا غلط. انت لما ترميه رمي ممكن ينزل على الارضي، طيب، ويطعج الارضية تبع البلك. طيب اذا عندك زرادية طويلة بتنزله تنزيل او بتسحله تسحيل باصبعك. طبعا البوكس اللي بتيجي اللي بتفكه بتركب فيه في جواته ربلة. طيب هاي الربلة وظيفتها انها تمسك البلك، عشان لما تفكه تسحب البلك مع البوكس، اوكي، ولما تيجي تنزله يكون ثابت في البوكس وتنزله معاها. الخطوة هاي جدا مهمة يا جماعة الخير، وكتير بتضر في الشغل اللي بتشتغله. البلك لازم ينزل بشويش، ما يضرب ولا اشي. بالنسبة الشد المبدئي، طيب بتشده بايدك، ما تشده على طول بالاوتوماتيك على طول. طيب اذا كنت خايف انك تركب السن غلط، ممكن تسوي لفة عكس، طيب، لحد ما يسوي تك معاك، طيب، هذا شكل، طيب، وتلف، ضلك تلفه بايدك لحد ما يوصل لنهايته. طبعا هنا موضوع التورك رنش او مفتاح العزم، راح اخبركم كيف تشدوا البلك بطريقة امنة وبطريقة صحيحة. هتضلك تركبه بايدك، طيب، تشده قد ما بتقدر بايدك، خلاص هيك وصل لنهايته. بالنسبة للبلك يا جماعة الخير، هنا في عندك وشرة، هاي الواشر. طيب هاي الواشر لما تيجي انت تشد عليه، هي بتكون منتفخة الوشرة، لما تيجي تشد تنضغط معاك، فحيكون في عندك شدتين بدون التورك رنش. حيكون في عندك شدتين، الشدة الأولى اللي هي بإيدك اللي هي أنت وصلته خلص لنهايته، الشدة الثانية راح تكون عندك اللي هي ضغطة الواشر. أجيب الأوتوماتيك، هيك إحنا شدناه بشد الإيد، راح نشد شدة ثانية بالأوتوماتيك. طيب شايفين كيف؟ هيك أنا قاعد بضغط بالواشر، شوف جدا خفيف جدا خفيف، لسه قاعد بضغط بالواشر. الحين الواشر انضغطت، بطلت اقدر اني اشد عليه. طيب فبنشد عليه كمان ربع لفة، شغلة بسيطة جدا، ما نشد عليه كثير، لانه اذا شديت عليه كثير بالمستقبل لما تيجي تفكه ممكن يكسر معاك البلك وانت بتفكه، ممكن يعلق، يعني ما تقدر، نص بيطلع معاك نص، والثريد نفسه بضله عالق جوا. بس هيك بنكون ركبنا البلك. بنسوي الثلاثة الباقيين بنفس الطريقة، برجع لكم مرة ثانية ونشوف حل البراغي اللي كانت خربانة. طيب يا شباب، بالنسبة لتركيب الكويلات، قبل ما تركب الكويلات تأكد من المداخل تبعتها، طيب، تكون كلها نظيفة ما فيها صدى ولا شيء. إذا كان في عندك كيو 20 أو شوية دبليو 40 برضو ما بيأثر ترش فيها. كيو 20 جدا ممتاز، ما بيأثر عليها أبدا. بالنسبة للبرغي ما حصلت، فاضطريت اني اقصه.
هيك بيكون شد معانا بشكل ممتاز. شايفين الامور تمام. قبل لو تتذكروا كيف كان يتحرك فوق وتحت يمين ويسار. هيك بنكون خلصنا الفيديو، ان شاء الله تكونوا استفدتوا منه. اللهم لا علم لنا الا ما علمتنا، اللهم انك السميع العليم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.